قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهارده عن شاب وسيم ومكتئب بيتقابل مع دكتورة بتخليه ينسى ذكرياته السيئة واللي بيكتشف انها حبه الاول. فيا ترى هي تعرفه ولا لا؟ ده اللي نعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع كينغ جيون وهي بتعمل تجارب على الفئران وبتشوف التغيير في سلوكهم، علشان قررت انها تعمل من تاني وعايزة التجربة الجديدة تنجح وينسى الذكريات القديمة. فهنا جون بيفوق من العملية اللي كان فيها اصلا وبيروح يجهز حاجة سخنة يشربها وبيقعد يستمتع بحياته وبيحاول يفوق شوية. بس هنا جيون بتروح عشان تشوف وهي تعبانة ومش بتلاقيه وبتتصدم انه صاحي وفاق وعايزة تعرف وعارف المكان وعارفها شخصيا ولا لا. فبيأكد لها انه عارفها وانه اخيرا شافها وبيشوف انها حبه الاول وبيقرر يلمسها وبيقوم يحضنها على طول وهي مستغربه منه جدا ومش عارفه بيتعامل معاها كده ليه وبتبعد عنه ولسه عايزه تعرف اللي حصل. بس ان ابو دوم مش جيسان بيتصدموا وعايزين يعرفوا ويعرفهم ولا لا. فبيروح يفحصوه وبيعملوا رنين وبيلاقوا ان ذاكره الذكريات القديمه توقفت على طول. وجيون بتفضل تشوف انها اكيد مش حبه الاول وبتفكر في ان جايز يكون في اثار جانبيه. ومدير هام بيكون مبسوط كتير ان تجربتهم نجحت وانه يعرف الكل، بس بتوقفه لغايه ما تشوف ده بنفسها وبتكون خايفه ليكون في حاجه مش طبيعيه اصلا. فبيعدي الوقت وكل عيلته واصحابه بنغ بيطمنوا عليه وبيسالها عن اسمه وعن اذا فاكر هما مين ولا لا، وعلشان كده بيتريق عليهم وبيهزر بشكل كبير. وشين بيلاقي في ان شخصيته اتغيرت وبقى غريب ومهتم بنفسه حرفيا ومش عارفين هو بيتصرف ازاي. وبيروح يشوف شكله وبيقول عليه في ان وشه كويس وما حصلش في اي حاجه وبنغ بيرحب بيه انه بقى صاحبه خلاص. فشين بيكون عاوز يعرف امتى كانت اخر ذكرياته وبيلاقي في ان الذكريات الوحشه اتشالت خلاص وعاوزهم يبعدوا عشان ده اثار الحادث. وبيرفضوا يعرفوه انه انتحر وانه وقع من على السلم مش اكتر. فهم بيمشي وبيتكلم مع دكتور هونغ عن اللي وصلوا له في مركز الابحاث ومستني جائزه نوبل على اللي حصل ده بقى وفرحان كتير وشايف ان مركز الابحاث كويس رغم انه كان هيقفله. والحقيقه ان جيون بتروح تدور في ذكرياته عن حبه الاول اللي كان هيقابلها واللي بيفكر انها حبه الاول اصلا وبتروح تتابعه وبيشوفها ومش عايزاه يشوفها وسط وجود ناس اصلا. فاهله بيتكلموا مع هان عن ان الذكريات الكتيره اللي اتشالت كانت وحشه اصلا وعاوز يعرف لو في بنت حباه ولا لا ولسه مش عارفين يحصل اثار جانبيه ولا لا، وان شين هو اللي قرر انهم يعملوا ده ليه ويتحمل كل حاجه. وبيوروه نتائج اختبار النهارده وان جون اكنه اتولد من جديد بدون ذكريات وحشه وبالفعل بيكون في مزاج رايق اصلا ومش عايز اي حاجه تعكر مزاجه خالص. وطبعا مش فاكر كل الحاجات الوحشه اللي كانت معاه. وفجاه بتجيله يو عشان تقيس وظايف جسمه وبتلاقي انه بيستمتع عادي. فبيطلع بيروح يعبر عن حبه لكل اللي بيقابلهم. وفي وسط ما جون بتستغرب الناس ازاي تكون حبه الاول وبيشدها وبتعرفوا انها مش حبه الاول اكيد. وبيفضل عاوز يشوف هي ازاي مش عارفاه من زمان وبيسكتها لما بيسمع صوت بنت بتتكلم مع شخص عن احتياجاتها المساج وبتفضل تتكلم مع حبيبها وبتحب فيه كتير وكل ده ومرتبك من كلامها اصلا. وعلشان كده جون بتوقفه قبل ما تفتح الباب وبيكون رافض انها تفتحه، بس جون بتقرر انها تفتحه ويطلعوا بغض النظر عن كلام الناس لو شافوهم لوحدهم لغايه ما بيجي تقو اللي مش عايزاه يفتح الباب وبتشوف ان ايده لسه زي ما هي وبكده التجربه محققتش نجاح كامل. وبيفضلوا يخططوا ازاي يطلعوا من هنا او يقفلوا الباب من غير ما حد يشوفهم وبيتجادلوا سوا وبيعرف انها ايوه بيحبها بس اكيد بيحب نفسه اكتر وبيخططوا على مين اللي يفتح الباب. وبتقرر تطلع لما بتكون تفتح الباب اصلا وبتروح تخفيه وبتخليهم يعملوا حاجات كتيره علشان جون يعرف يطلع وياخد راحته وبالفعل بيكون متخفي وبيقرر يطلع. فبنروح لصن اللي عايز عشان يروح يتدرب عشان المنافسه الجايه وده عاوزه يرتاح شويه وبلاش يضغط عليه. بس كلام صن هو اللي بيمشي في النهايه وبتقرر تروح تسال عن جون واللي بتصدموا انه مش في السرير بتاعه. فهنا جون بتكون مع المريض بتاعها واللي بيكون منعاني من اكتئاب وتوتر كبير وبتعرفوا ازاي يتصرف ويتعامل بصوره طبيعيه. بس بيجي لها رساله ان في مريض هرب واللي بيكون هو جون وعلشان كده المريض بيقتنع بكلامها وبيمشي وحرفيا بتكون هي اللي عايزه تتخلص من التوتر ده. فجون بتفكر في انه شاف ده علشان هي لمسته واتلعبت في ذكرياته وما تعرفش انها البنت اللي ساعدته في طفولته. فجون بيكون قاعد وبيفتكر وقت ما فاز بالبطوله وكان فرحان بشكل كبير هو مع اخوه وان الكل كان بيتقرب منه وبيديله هدايا وقت المرات الكتيره اللي فاز فيها، بس بعد كده بتختفي ومش عارف امتى هترجع له ذكرياته من تاني. بس قرر يستمتع بحياته حاليا. فبيقوم يشوف الملابس اللي عنده واللي بتكون من ملابس اخوه شين وبيختار اللي عاوزه ولسه ما يعرفش في انه كان مهمش في البيت ده وبيتجادل مع الكلب كعادته. واللي هنا شين بيوصل والكلب بيجري عليه وبيروح يشوف ان جون بيشوف المضارب المختلفه واللي بيبكي لما بيشوفها. بس هنا شين بيروح له وبيكون دخل البيت وكلمه سر عن طريق هويته وشايف ان ده اكيد مش اوضته وعلشان كده شين بيخبي كل حاجه موجوده وبيقول في ان ده اوضته وبينسب كل ملابسه
حرفيا، ومش عارف ليه جون متضايق من الكلب كده. فهنا سان بتكون متضايقه من اللي حصل لجون، بس دو بيعرفها في انه بقى احسن ولازم يهتموا بيه علشان كانوا مهمشينه في البيت. وبيدخلوا بيتفاجئوا في انه بقى وسيم كده وبيهتم بنفسه علشان هو مشي من المشفى من غير ما حد يعرف، وازاي يمشي كده فجأة. بس بيعرفه في انه كان عاوز يرجع بسرعه، وبينكره في انه انتحر، وبيخلي شين يعمل له قهوه وعاوز يعرف وليه بطل تنس علشان لما بيشوف المضرب بيتأثر وكل واحد بيكون بيتهرب من التاني. وسام بتعرفه انه اعتزل علشان عاوز يشتغل في الشركه ويديرها، وبتوري له وكاله شين. بس دو بيشوف ملابسه وبيلاقي انها خاصه ببنت واللي هي بتاعت جيون اصلا، وبيرفض يوري له اي حاجه. ومن هنا جون بيمشي وهو مبسوط كتير بحياته، وبيروح يفكر يركب عربيه ايه، وبيتكلم معاهم وهما مصدومين منه ومن تصرفاته ده حرفيا. فجيون بتروح لهان وبتعرفه في ان في غلط حصل، وجون مفكر في انه حبه الاول وبيكون هيتجنن عشان مش عارف يحلوا ده، خصوصا انه كان مكتئب على طول وبيقول كل حياته الوحشه ده على طول. وهنا بيروح يسمع هان وهو بيتكلم، بس سونغ بتنادى عليه وهان بيفضل يتكلم وعايزين يعرفوا انه ازاي يحلوا الخطأ اللي حصل ده، ولسه مش عارفين ايه سبب المشكله ولازم هي تهتم بيه بما انه كان متابعها من 10 سنين. فبيروحوا بتهتم بيه وبتعرفه انه بلاش يمشي من غير موافقتها حاليا، وبتشيل الجرح اللي في راسه وعايزاه يسمع كلام جيون علشان هي المسؤوله عنه. فبيعدي الوقت مع جيون اللي بتفتكر موجهتها ليه في انه يقابل حبه الاول ازاي وهو كده، ورغبته انه يشيل كل الذكريات الوحشه اصلا، ومستغربه في انه كان عايز يشيل ذكرى حبه. وفجاه ما بترن عليها ومستغربه انها ازاي في العمل كل الفتره دي، وبتفكر في انها عايزاه ترتبط بقى وتشوف راجل احسن علشان يشبهها في كل حاجه في جسمها. وفجاه بتلاقي جون قدامها واللي بتقفل مع ما بيضحك عليها، وبيروح يتكلم على ما انها حماته وبتنكر انها مش حبه الاول، بس هو بيكون عاوز يتقرب منها وبيترجم كل المساعدات بتاعتها ليه انها اعجاب، وبيجيب لها مشروب وبيعرفها في انها ازاي مش فاكراه، وحتى لو مش فاكراه فهو فاكرها. وبيفتكر كلامه زمان وقت ما كان بيقول عن حبيبته ان حتى لو حصل حاجه فيفضل فاكرها على طول، وبتتخيل ان بيقول ده ليها، وبتلاقي ان الكل بيتهجم عليها لو التجربه دي فشلت، وبتكون بتحلم وبتقوم الكابوس اللي حصل ده. فبيعدي اليوم مع معجبين شين اللي بيروح يصور اعلان هو واون، وبيكون الكل معجب بيه، بس بتكون بتشرب كتير وقت التصوير وعايزه تعرف لو جون وصل ولا لا، وبتتضايق من وجود هونغ اللي بيكون شين مش طايقه اصلا، وبيفكر في انه عاوز يسيبه عشان كلامه الوحش مع جون. وهونغ بيعرفها في ان جون مريض وبتخاف كتير وعلشان كده بتقرر تروح المشفى، واللي بيلاقيها جنبها على طول وبتفرح. فانا بيروح شين لجيون وبتخفى عندها ومش عاوز يطلع خالص، بس بيكون بيهرب من المعجبه دي اللي بتروح تمسكه في مكتب جيون. وسونغ بتيجي عشان تهدي الوضع وبتروح تمسك ايده وهي فرحانه كتير بيه، وحرفيا بتكون مخليه مرتبك جدا. في المقابل جون بيكون مع اون وبيعرف انها معجبه بيه وبتقول عن حاجات زمان وانه شاف بياناتها، وبيروح يعرفها حاجات كتير عن التنس، وبيبدا يتكلم عن نفسه كتير، بس هنا بتروح تمضي للمعجبين وبتديله مضرب تنس، واللي لما بيشوفه بيركز فيه ومش بيسمع كلامها خالص، ولما بتفكره بالميداليه اللي وقعت منه بيفتكر كل حاجه زمان والاحداث اللي حصلت ليه، وبيتعب كتير وبيكون مش قادر يتملك نفسه. فبونغي بيتقابل معاها وبيعرفها نروح الحفل، وشاف البنت اللي حطت الميداليه واللي فتحت عينه من تاني، وقرر يروح ويشوفها، وبيلاقي انها مع راجل تاني، وكلم بنغي بونغ انه لقاها بس راحت لحد تاني وكانت مع شين، ووقتها بقى حبه الاول ذكرى وحشه وعلشان كانت مسحت. فبتروح تتابعه وصل عنده ومستغربه انها مش بتبكي علشان ما كانتش مهتميه بيه وما بكتش عليه وهو صغير وبيجري وراها ومش عايزه تنهار قدام اطفالها علشان ما بقوش زيها، وده بما انها كانت رياضيه. بس في يوم جون قال لها وهي بتهتم بشين ومهملينه خالص، وبتعرف ان كل حاجه هم فيه فضل شين ولازم يدعموه، وبيرفض حد ياخد طعامه، وبيعرفها في انه برضه ابنها فازاي بيعملوه كده، ولغي شخصيته على مدار السنين ومحدش مهتم غير بشين، وكان بيدافع عنه على طول وكل حاجه اتاخدت منه، وكان بيتمنى ازالك كل الذكريات الوحشه دي ومش هيعيش كده تاني. وبيمشي وحزين كتير، وشافت وقتها انها ام وحشه وفرحت شين هتعيش كأم كويسه ليه من تاني، وبتبكي كتير. فجيون بتفتكر كل اللي حصل وقت ما شافت انه حبه الاول وحلم بيها، وبتكون محتاره كتير وبتقرر تساعده، في حين ان شين بيتمرن وجون بيفوق هنا وبيجري من ذكرياته الوحشه دي، وبيقرر ياخد المضرب ومش عارف هو كده ليه وبيحزن، وبيشوف جون وبتروح له وبيعرفه انه افتقد لعبه التنس من زمان وعايز يعمل ده من تاني سواء الحب او لعبه التنس، وبيمسك الكوره عشان يحميها بايده اليمين، وهي بتتصدم كتير وبتكون فاكره انها تقدر تعالجه، وبتقول انها حبه الاول. وقتها عرفت ان الغرور سبب كل حاجه وحشه، وهو بيفرح كتير من ده وبيركزوا ببعض كتير، والجزء بيخلص على هنا. فيا ترى جون هتساعد جون ازاي؟ ده اللي نعرفه، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس زي حلوين عشان يوصلكوا الجزء الجاي. سلام.